إن الصلاة وآتي الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله إن المسلمين والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والصائمات مغفرة وأجرا عظيما من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا. أمين الحركة الإسلامية بالولاية ونائب دائرة عبرة الغربية، والأخ محمد الحاج عبد الرحيم منسق الخدمة الوطنية بالولاية، الأخ ممثل قائد القوات قائد سلاح المدفعية عبرة، الإخوة جميعا باختلاف مشاربهم ومواردهم ممثلون وأصيلون ممثلون لوزاراتهم ووحداتهم المختلفة. التحية أيضا للجمع الكريم بتفاصيله المختلفة، آباء وأمهات، إخوان وأخوات، أبناء وبنات، طلبة وطالبات، وكل الذين يحتويهم هذا المكان الطيب، هذا الصرح العظيم مدرسة أم الطيور الثانوية، نقول لهم أهلا وشرف عن التحية في هذا المقام. حقيقة التحية الخالصة والأخوات والأبناء والبنات لكل الأجيال بأم الطيور المتعاقبة قديما وحديثا، أولئك النفر الذين حملوا وتناولوا وناولوا المعاول والأقلام والأعلام والقيم والموروثات لتتسلموها أنتم أيها الجيل الجديد منهم وعبرهم، وأنتم تحملون هم هذه المنطقة وهم المنطقة جميعها، حيث أن أم الطيور في تاريخها بمعارف شتى، تميزت الجغرافي وتميزت بأعلامها وعلمائها الذين ظلوا يعبرون ويحملون السفارات المختلفة للمنطقة من حولنا وللسودان ولخارج السودان. إن فكرة جائزة البروفيسور عبد الله أحمد محمد خير قد انبثقت أيها الحضور الكريم من فكرة تبناها بعض الأبناء في مواقعهم المختلفة عبر مواقع التواصل الاجتماعي، حيث كانت أم الطيور واحدة من القرى التي سبقت في تحفيظ وتعليم القرآن وإنشاء الخلاوة في شمال السودان، وأول من اهتم بالخلاوة في أم الطيور هو الشيخ مصطفى البدوي الذي حفظ القرآن في خلاوي أبو حراز على يد الشيخ ود الطريفي الحر في أوائل العهد السناري. ثم افتتح الخلاوي في أم الطيور الشيخ الصادق الميذوب، وتزوج بنية مصطفى البدوي التي أنجبت حمد جد المجاذيب بالدامر بأم الطيور. خلف الشيخ حمد أباه في الخلوة، ثم خلفه على التوالي الشيوخ الفقيه حسين وعمر والدلمك بشير في العهد التركي، والنجر الميذوب ومحمد عثمان الميذوب والفقيه الصادق الميذوب وعبد الله والكرموش وحمد والكرموش والسيد الفقيه السيد والحاج النور عليهم جميعا رحمات الله الواسعة. في العهد الحديث برز من أم الطيور العديد من المثقفين والمتعلمين تعليما عاليا في مختلف المجالات، وكان لهم نشاط وأثر واضح في مسيرة التعليم على مستوى السودان، حيث يعتبر صاحب هذه الجائزة المرحوم المغفور له ذلك العلم الذي ظل علما في حياته وسيظل إن شاء الله بعد مماته علما بيننا يمشي، الدكتور عبد الله أحمد محمد خير المولود عام 1944 الذي سميت هذه الجائزة باسمه، وهي واحدة من حلقات هذه السلسلة المميزة من أهل العلم ومن رموز أم الطيور الذين مثلوها في الخارج فارتبط اسمه باسمها.
نال رحمه الله درجة الدكتوراه في التفسير وعلوم القرآن عام 1987 في جامعة الأزهر بمصر. وأنا أذكر إن أسعفتني الذاكرة يا أستاذ محمد سعيد، نحن قادمين والتقينا الدكتور عبد الله محمد خير عليه رحمة الله وهو خارج من البنطون معدية المطيور في ذلك الزمان، واستقبلنا أول من استقبلنا بعد السيارة طوالي خاله الأستاذ محمد سعيد الفقيه عثمان. فأذكر وإن أسعفتني الذاكرة إنه يعني قال بيتا من الشعر، يمكن تكون بعد ذلك قصيدة ما أعرف هو طوره ولا لا، قالوا: لقد أحرزت دكتوراه فخر هنيئا يا ابن أختي بانتصاري، لأنه دكتوراته كانت في التفسير والناس يحرزون الدكتوراه والدرجات في علوم أخرى، ولكن أعظم تلك الدرجات هي درجة الدكتوراه أو الدكتوراه في القرآن وعلومه والحديث وعلومه. تولى المرحوم المغفور له بإذن الله عمادة عدد من كليات جامعة القرآن الكريم والعلوم الإسلامية، وأمضى حياته متنقلا داخل وخارج البلاد في طلب العلم والتدريس إلى أن لاقى ربه صائما في أواخر عام 2009، وظنه كان يوم عاشوراء. مات صائما، صائم صيام نافلة عاشوراء، وتوفي صائما، نسأل الله له القبول. نشأت هذه الجائزة حيث كما ذكرت قام شباب من مجموعة الطيور الأصل على مواقع التواصل الاجتماعي عام 2013 بمناقشة مقترح يتلخص في إنشاء جائزة دورية تحمل اسم المرحوم دكتور عبد الله محمد خير لطلبة الشهادة السودانيين المتفوقين بمدارس الطيور. وفي يونيو من نفس العام أقيم الاحتفال الأول للجائزة بالاشتراك مع موقع منتديات الطيور على الشبكة العنكبوتية. نوع وأهداف الجائزة كانت تتكون الجائزة من إهداء ومبلغ مالي يحدد سنويا بواسطة اللجنة المنظمة حسب شروط المنافسة المتفق عليها، وتهدف الجائزة إلى الارتقاء بمستوى التعليمي في منطقة الطيور عن طريق الدعم المعنوي والمادي للطلبة والطالبات المتفوقين، والتوعية بأهمية التعليم وإعلاء مكانة المعلم في المجتمع، وإحياء روح التنافس الأكاديمي بين الطلاب والطالبات، وتفعيل المشاركة المجتمعية في التعليم بمرحلتي الأساس والثانوي. لتتطور هذه الجائزة في العام 2014 وحيث تم تكوين مجلس أمناء ولجنة تنفيذية وشعار للجائزة، وأجيز لها نظام أساسي وسع دائرتها لتشمل في المستقبل كل المجالات العلمية، ومع اتساع نطاق المشاركين فقد تسمى تقسيم المسابقة إلى مستويين لكل منهما مجالاته الخاصة. المستوى الأول هو مستوى طلاب مرحلة الأساس والمرحلة الثانوية والجامعية، ويشمل التفوق الأكاديمي. والمستوى الثاني هو مستوى الباحثين من الحاصلين على الشهادة الجامعية فما فوق، ويشمل التميز في مجال البحوث العلمية والدراسات الأدبية والشعر والقصة القصيرة. حيث أن هذه الجائزة كما ذكرت أن من أهدافها أنها تحث ليس فقط المنتزمين رسميا مجال التعليم، ولكن أيضا تشمل أولئك وأصحاب الهوايات وأصحاب المناشط التعليمية والثقافية في المجالات المختلفة. ونحن في هذه اللجنة التي ظلت أيها الجمع الكريم تسهر منذ الجائزة السابقة، منذ التكريم السابق، ظلت هذه تنشد بذلك التجويد والارتقاء، ونحمد الله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه أن وصلنا إلى هذه الابتكارات وإلى هذه الإبداعات التي نرجو أن تنال رضاكم قبل أن تثلج صدورنا نحن في هذه الليلة. وبفضل الله ورعايته ونعمته، وكما يقول الشاعر: نعم الإله على العباد كثيرة وأجلهن نجابة الأبناء. فنحن في الطيور ولله الحمد من قبل ومن بعد في مرحلتي الثانوي والأساس لدينا طلاب كما في السودان عامة، ونحن جزء لا يتجزأ، ونحن نهتم بكل أمر الوطن، ولكن هذا وطننا الصغير وهذا جهدنا الجهد المقل. فنحن في هذه المدارس مدرسة الطيور الثانوية بنين وبنات، هاتان المدرستان نسبة النجاح كانت عندنا في البنات 76.9%
في مرحلة يعني، وكان لدينا من المتفوقين الذين سيحصلون على هذه الجائزة إن شاء الله هم 7 طلاب وطالبات في مرحلة الثانوي، وكذلك 10 تلاميذ وتلميذات في مراحل الأساس. وطبعا نحن في مطيور هنا للذين يعني يودون معرفة الجغرافيا، وكلكم من المنطقة ومن حولها. نحن مطيور تمتد شمالا من النمراب، يعني الناس الكوبري عطبرة مثلا قصاده طوالي الكوبري عطبرة القديم، قصاده هناك تبدأ مطيور شمالا، وجنوبا أيضا بعد العكد بقليل هي أو قبالة الدامر اللي هي زمان كنا بنسميها من عبد الله الصادق للأمين وقسم الله، كانت هذه الحدود وكانت ببيوت محددة. وبفضل الله ورعايته ونعمته أن هذا المجهود الذي بذله معلمون ومعلمات أكفاء وإدارات تعاقبت على هذه المدارس إذا كانت في مرحلة الأساس أو الثانوي، هم أولئك الجنود المجهولون الذين يقفون وراء هذه المجهودات. ونحن إذ نكرم أبناءهم نكرمهم أيضا، ولا يقتصر تكريمنا على الإدارات والمعلمين، بل على المجتمع بأكمله وبأثره. ولا أذيع لكم سرا إن قلت أن أم الطيور جميعها تسعى وتبذل قصارى جهدها في أن ترتقي هذه المؤسسات التعليمية. ووراء أولئك أيضا جنود مجهولون هم الإدارات المختلفة والمنظمات والمؤسسات ذات العلاقة التي تصب في معين النجاح والتفوق بفضل الله ورعايته. وأيضا شكرنا يتواصل لوزارة التربية والتعليم ولكل القائمين بوزارات التربية والتعليم، وزارات ذات الصلة وذات الاختصاص التي بذلت وقدمت لهذه المدارس وتظل تقدم لكل مدارس الولاية ومدارس السودان جزيل العطاء. فلكم التحية ولكم الشكر على هذه المجهودات الكبيرة. وأريد أن أذكر وأنوه على أن أيضا هذا الجهد العظيم كما ذكرت أنه يتبناه أبناء المنطقة هنا، ولكن أبناء أم الطيور الذين يقطنون بالخرطوم وبالخارج هم أيضا يمدون يد العون، بل هم الذين يحركون هذا العمل وهذا الإنتاج وهذا الإنجاز. وليس غريبا إن ذكرت لكم أن الاحتفال الذي شهدتموه الأخ الوزير والأخ مدير عام وزارة التربية والتعليم في مدرسة أم الطيور الأساسية بشمال أم الطيور التنقاوي، وتلك التي تبرع لها أحد أبناء المنطقة بأجهزة حاسوبية وكذلك مكاتب وفصول وزي مدرسي لكل التلاميذ بتلك المدرسة. نحمد الله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه أن جعلنا من ورثة أولئك الأجداد الذين سعوا بأم الطيور ورفعوا اسمها عبر القرآن وعبر المعارف وعبر مجالس الصلح والجوديات والتميز في كل المجالات. ونحمد الله سبحانه وتعالى أن جعلنا نحن وأتاح لنا الفرصة بأن نمد في أعمارنا لكي نقدم ونسعى ولو بنياتنا الصادقة أن نقدم لوطننا أم الطيور القليل والكثير من الجهد ينتظرنا نحن الجيل الوسط والجيل القادم أيضا. يا أيها الطلاب والطالبات، إن رفعة بلدكم ستكون بتفوقكم، وإن صدورنا يثلجها نجاحكم وتقدمكم. لكم التحية ولكم الشكر لكل الذين أتوا ولكل الذين حضروا مشاركين ولكل المساهمين الغائبين والحاضرين. نحن لا نملك إلا أن نتقدم لكم بالشكر الجزيل ونقول لكم نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منكم ويجعل ذلك في ميزان حسناتكم. ولكم التحية وشرفتمونا كثيرا وجزاكم الله خير.